أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاءوا أباهم عشاء يبكون. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف. عند متاعنا فأكله الذئب. وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. وجاءوا أباهم عشاء يبكون. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف. وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب. سبحان الله. وما بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. الله. سبحان الله. سبحان الله. وجاء
والله المستعان على ما تصفون. سبحان الله. وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون. سبحان الله. سبحان الله. وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون وشروه بثمن بخس دراهم معدودة. وكانوا فيه من الزاهدين. وكانوا فيه من الزاهدين. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم. سبحان الله. ما شاء الله. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. الله. سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله. وكان الله بكل شيء عليما. سبحان الله.
وكان الله بكل شيء عليما. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. وكان الله بكل شيء عليما. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. سبحان الله. ورفعنا لك ذكرك. سبحان الله سبحان الله. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا. إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. ما شاء الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. سبحان الله سبحان الله. والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
سبحان الله سبحان الله سبحان الله. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله سبحان الله. فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. سبحان الله. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. جزاك الله جزاك